لو انت بتفكر تشتري تجاري او اداري كاستثمار، يبقى لازم تحط في بالك حاجتين اساسيين. اول حاجة هأجر ازاي او هشغل ازاي، وبعد فترة هبيع ازاي. بمعنى ايه؟ انا لما بشتري التجاري والاداري كاستثمار لازم ابص على المعدل الايجار بتاعي. هل معدل الايجار في التجاري والاداري بيتخطى 13% وال15 ولا لا؟ في الاداري بيتعدى ال10% وال11% ولا لا؟ لو انت ما بيتعداش معاك اعرف ان انت قرار الشراء ده غلط. طيب، والحته الثانيه اللي انت لازم تفكر بعد 5 سنين و10 سنين، هل هقدر هبيعه بسهوله ولا لا؟ ولو انا بعته هيبقى سعره بعد الفتره دي زاد معايا ولا ما زادش؟ بمعنى ايه؟ انا لما بشتري التجاري والاداري ببص على حاجتين. انا ببص على معدل العائد بتاعي سواء كان 10% او 15%، وببص انه الزياده الطبيعيه بتاعت العقار ده او الوحده دي سواء تجاري او اداري بتزيد سنويا من 25 ل 20%. تمام؟ لو انا بعد 5 سنين او 10 سنين ما زادش بالمعدل بتاعي ده، انا كده مش هعرف ابيع. ولو هل المكان نفسه ده هل فيه كثافة سكانية أو متطلبات للمكان ده ولا لا؟ يعني بنشوف مولات كتيرة أو وحدات كتيرة أو مقرات إدارية الناس اشترتها بس ما بتزيدش، ما عليهاش طلب، مش في توجه الدولة. وركز قوي في المكان اللي فيه توجه الدولة. ليه؟ لأنه ده بيكون فيه الأماكن الحكومية، ومعظم الشركات بتحاول تكون قريبة منها عشان توفر على نفسها الانتقالات وتوفر الناس اللي هتشغل او اللي هتشتغل بسهولة. علشان كده فكر في الحاجتين دول اللي بأكد عليهم تاني: الإيجار او التشغيل والبيع بسهولة بعد فترة. مستشارك العقاري ميسر الجوهري.